دونك اول حاجه نتكلموا على لي زيليمون دان فيكتور كما كتشوف قدامكم. دونك لي زيليمون عندنا 3 زيليمون كي كومبوز ان فيكتور. هاد لي زيليمون ممكن نعتبروها عناصر رئيسيه اللي كتشكل ليا لو فيكتور. دونك كما كتشاهدوا في الشكل الرسم ديال لو فيكتور كيفاش كيترسم، كترسم على شكل قطعه او قطعه في مستقيم في قلب مستقيم طبعا، وتفهمتوا علاش هذا المستقيم كاين هنايا. دونك بحال اللي قلت بانطلاقا من الشكل كتلاحظوا بان لي زيليمون اللي غادي نتكلموا عليهم كاينين هنا عندنا. دونك اول اليمون هو لا ديريكسيون. كتلاحظوا بان هاد لا دغوات اللي كتواجد فيه نوتر فيكتور اللي سميتها ا بي دونك كيتسمى لا ديريكسيون. دونك الا ما كانش التسميه عندنا ديال لا دلتا ديال دلتا اللي هو لا دغوات، اذا لا ديريكسيون ايسي ممكن تسميها بهذوك لي دو بوين كي كومبوز نوتر فيكتور ا بي. اذا نسمي باغ اكزومبل لا دغوات ا بي. بيان لا ديريكسيون هو اول عنصر بحال اللي قلت. العنصر الثاني هو لو سونس. كان ضروري خصنا نتكلموا على لو سونس لان اهم حاجه كتميز به لو فيكتور هو هذاك لا فليش. لا ما كانش هذاك لا فليش ما كنهضروش على لو فيكتور. بيان لا فليش ايسي عند النقطه بي، اذا لو فيكتور في هذه الحاله ا بي، ومن ولو سونس هنايا كنعبروا عليه كذلك بهذا كنسميوه كذلك لو دومي دروات او لا دومي دروات عفوا. دونك لا دومي دروات ا بي يعني انه محدود من ا وغير محدود من بي. هذه الفكره ديال باش نعبروا بها على لو سونس كذلك، ولكن انا بيني وبينكم كنفضل العباره الثانيه اللي درتها او ا فيغ بي، يعني لو سونس هنا سولون لا فلاش اللي عندنا في لا فيغور. دونك لو سونس ايسي هو دو ا فيغ بي. لو كانت لا فلاش ايسي عند ا، اذا غادي نقول هنا بالنسبه لنا لو سونس ديال لو فيكتور ما يسميش اولا ا بي، غنسميوه بي ا الا كان لا فلاش عند ا. اذا غادي نقول هنا في هذه الحاله لو سونس نقول لو سونس دو بي في ا اذا الا كانت لا فلاش عند ا. بيان dernière chose اللي هو le troisième élément qui compose notre vecteur هو la norme ou la tout simplement كنسميوها la longueur. donc هذا synonyme كلمة norme de terme synonyme، وكذلك كنسميوها la distance. donc la norme entre parenthèses la longueur la distance. طبعا كنتهضروا هنا على la distance، ما يمكنناش نهضروا على فيكتور سميتو كذلك لان يكون عندنا انشاءات هندسيه. دونك طبعا كتعطينا هذا العنصر هذا اللي كنتحسب شي انشاء هندسي، وكتميز به كذلك الفيكتور كيتميز بهذا العنصر اللي هو لا ديستانس. و ايسي لا ديستانس est égal par exemple اختاريت 3 سنتيم، اذا المعنى هنا راه واضح entre parenthèses ا بي est égal 3 سنتيم اللي هو كيعبر على troisième élément اللي هي لا نورم. تتبقى فقط اون نوتاسيون يعني لا ليكتور ديالنا ديال لو فيكتور ا بي سولي فيكتور ا بي. هنايا اشاره صغيره بحال هذا الكتابه هذه او الرمز ديال لو فيكتور هما هذا الرمز ستوندار، يعني هذا اللي شي واحد مثلا ويدير بحالو من ذاته راسو يدير بحال هكا هذا خطا لا بالكم. هذا ما كيعبرش على الفيكتور اللي هو مشهور او اللي كنعرفوه جميعا. واضح؟ دونك لا donc l'égalité de deux vecteurs selon cette propriété. donc باش يكون عندنا deux vecteurs égaux خص يكون عندنا او يكون عند لي دو فيكتور هذوك لي 3 زيليمون يكونوا كيتشاركوا في هذوك لي 3 زيليمون اللي تكلمنا عليهم قبيلات بالنسبه لان فيكتور. يعني عندنا دو فيكتور ايغو signifie qu'ils ont la même direction le même sens ou la même norme. خص ضروري توفر عندهم هاد 3 ديال العناصر هادو بجوج. دونك عندنا هنايا جوج الحالات، الحاله الاولى او لا بروميير فيغور اي لا دوزيام فيغور، هادو بجوجهم كيعبروا على تساوي ديال دو فيكتور l'égalité de deux vecteurs. donc الحاله الاولى الا كانوا دو فيكتور ici par exemple a b c d sont séparés. هنا في حاله الا كانوا كينتميو لنفس المستقيم يعني دو فيكتور confondus. très bien. donc selon la propriété d'égalité de deux vecteurs قالوا deux vecteurs sont égaux s'ils ont la même direction. بالنسبه للحاله الاولى هنا لا ديريكسيون ici هو لو باراليليزم، يعني لا droite ا بي اعتبرنا لا droite ا بي بالنسبه لا ديريكسيون ديال ا بي سولمون، وبالنسبه لا droite او لو فيكتور سي دي لا droite سي دي هو لا ديريكسيون ديال لو فيكتور سي دي سول. ولكن في حاله ليغاليتي غنقولوا بان لي دو droites سون باراليل et s'ils sont parallèles alors هذاك هي لا ديريكسيون اللي كنتكلموا عليها. إذن ils ont la même direction في هذه الحالة، يعني كنعاود الهضرة ديالي ils ont la même direction veut dire que la droite AB est parallèle à la droite CD. هنا لو سونس راه كتشوفوا selon les deux flèches بالنسبة ل AB و CD
Donc, le sens de A vers B هو lui-même de C vers D. دونك ضروري هنايا دونك على اساس انا كنتكلموا كنعاود ناكد بان هنا كنتكلموا على ليغاليتي دو دو فيكتور، يعني هاد الشروط هادو خصهم يكونوا متوفرين باش عاد نتكلموا على ليغاليتي دو دو فيكتور. بيان، قلنا لو ميم سونس شرحناه. لا ميم نورم، لا نورم بحال اللي قلت قبيلات، او لا لونغور لا ديستانس، يعني لا لونغور ا بي ايكال لا لونغور سي دي هنايا. دونك هذا شرط ثالث باش نتكلموا على ليغاليتي دو دو فيكتور. طبعا هنايا في الحاله الاولى قلنا في لا فيغور الاول، هذا اللي اعتبرنا لا بروميير فيغور او بروميير فيغور. دونك بالنسبه لنا هنايا لا ديريكسيون او لا ديريكسيون هنايا هو باراليليزم، يعني لا دوات ا بي اي باراليل ا سي دي، لو سونس باين ولا نورم هضرنا عليها. في الحاله الثانيه ديال لا فيغور 2 حتى هنا نفس الشروط كاينين، حتى هنا كاينه لا ميم ديريكسيون، ولكن لا ديريكسيون هنا اختلاف. لا ديريكسيون ايسي هنا باراليليزم، وهنا لا ديريكسيون هو انهم كينتميو لنفس المستقيم، يعني لي دو droites سون كونفوندو. الا اعتبرنا ا بي اون droite و سي دي اون droite، ولكن هنايا سو سون دو droites ا بي دي سي هنايا سو سون كونفوندو، يعني مطابقين. حتى هذه كتعتبر حاله ديال ايغاليتي دو دو فيكتور ايسي، لان الشروط هي متوفره. حتى هنا راه ميم ديريكسيون، لان هذاك الانتماء الى نفس المستقيم كنعبروا عليه حتى هنايا ميم ديريكسيون بالنسبه لي دو فيكتور. لو ميم سونس ايسي حتى هو متحقق، لاحظوا لي دو فلاش. دونك لو سونس دو سي فيغ دي هو لوي ميم بالنسبه دو ا فيغ بي، دونك انا لو ميم سونس. اي لا نورم طبعا لا ديستونس ا بي تيكال لا ديستونس سي دي. دونك هاد جوج حالات حتى هما كيعبروا على ليغاليتي دو دو فيكتور. Très très bien. Donc, n'oubliez pas, deux vecteurs égaux signifie qu'ils ont la même direction, le même sens et la même norme. غادي نهضر على لو ريزولتا ديال ليغاليتي دو دو فيكتور بعد ما هضرنا على شروط ديال التساوي دو فيكتور. دونك هنايا غادي نحصلوا على لو ريزولتا ديغاليتي دو دو فيكتور دون chaque cas ici او chaque figure. بالنسبه لا بروميير فيغور هنايا ليغاليتي ديالنا ديال ا بي افيك سي دي كنحصلوا على واحد الشكل هندسي كي بحال اللي كتشوفوا. لاحظتوا الشكل الهندسي اللي هو دابا باين في الصوره اللي هو لو باراليلوغرام. طبعا علاش كنهضروا على علاش حسنا على الباراليلوغرام؟ لان من الخاصيات ديال الباراليلوغرام دو كوتي اوبوزي باراليل، عقلتوا دو كوتي اوبوزي دون ان كوادريلاتير، دونك باراليل اي اون ميم ديستانس. دونك هادو الخاصيات متواجدين عندنا في لي زيليمون دان فيكتور. اذا كان طبيعي غادي نتكلموا على هنايا غادي تكون النتيجه لو ريزولتا ديال ليغاليتي دو دو فيكتور يكون عندنا ان باراليلوغرام عفوا. دونك AB, le vecteur AB est égal au vecteur CD, veut dire que le quadrilatère ABDC est un parallélogramme. Bien, donc ABDC est parallélogramme. هذا باختصار في الكلام باش ما نطولش الناس الصبور شويه صغيره. Bien, donc n'oubliez pas le résultat. donc نعتبروها propriété حتى هي ممكن نعتبروها خاصيه. si AB est égal à CD alors ABDC est un parallélogramme. لاحظتوا هنايا بلا ما ممكن ما نشوفش الشكل ونعطي الاسم الصحيح ديال الباراليلوغرام من هنا انطلاقا من التساوي ديالي. دونك ا بي غير هو ما نديرش سي دي، لاحظتوا بحال حساب الرسم عاوتاني. دونك ا بي دي سي. دونك نعطي السميه صحيحه الله يرضي عليكم الا كانت تطلب الانشاء في هذه الحاله، ولا اذا كانت غادي نستعملها في لا ديمونستراسيون نعطي داكشي مضبوط بالنسبه للتسميات ديال نوتر باراليلوغرام سولون ليتيليزاسيون. بيان نوبلي با صلى الله عليكم. بالنسبه لهذه في حاله هذا التساوي، هذا النتيجه ديال التساوي اللي هو بارالوغرام، عندنا في هذه الحاله الا كان عندنا لي دو فيكتور سون عندهم لا ديريكسيون ايسي اللي هو لو باراليليزم. غنهضروا على لو باراليليزم او ستريكت او لي دو droites سون ستريكتومون باراليل. تري بيان. بيان في الحاله الثانيه دوزيام كا الا كانوا لي دو فيكتور كونفوندو، يعني عندهم هنا لا ديريكسيون ايسي هو اون سول droite اللي كيتشاركوا فيها بجوج. دونك حتى هنا بحال اللي قلنا كنتكلموا حتى هنا على التساوي، لان الشروط تحققوا لنا ديال التساوي هضرنا عليهم قبيلات فملي كنا كنهضروا على لا بروبريتي ديغاليتي والعناصر اللي كيتشاركوا فيها في حاله التساوي شنو هي. بيان غير وهنا لو ريزولتا ديال ليغاليتي يختلف عن لو ريزولتا ديال الاولاني، الحاله الاولانيه. هنا غنقولوا بان الا كان عندي في هذه الحاله هذه شي تمرين دونك ليغاليتي كاينه، اذا غنعبروا على ما يمكنش نقولوا هنايا باراليلوغرام، مستحيل، لان لا ديريكسيون ايسي هو لا droite
اللي كينتميو ليها بجوج لي دو فيكتور، ولكن كاين واحد لو ريزولتا زوين هنايا. شنو هو هاد لو ريزولتا؟ لو ريزولتا هو ان القطعه لو سيغمون ا دي و لو سيغمون الكبير بي سي غيكون عندهم لو ميم ميليو. هادشي اللي كاين. اذا نحصلوا على ان ا دي سيغمون ا دي اي بي سي اون لو ميم. دونك بالنسبه للخاصيه المواليه متعلقه بغينا نسميو لي زوبيراسيون سور لي فيكتور. وهنايا تقريبا لا برينسيبال اوبيراسيون اللي عندنا اون فاس، اللي عندنا في هاد الدرس هذا اللي كتشوفوا اون فاس، لا سوم دو دو فيكتور. دونك لا سوم دو دو فيكتور فيها ممكن اختاريت انا نجزأ الى 3 ديال بروبريتي او 3 ريغل. نتكلم في لا ريغل، لا بروميير ريغل على لا ريلاسيون دو شارل، ولا دوزيام ريغل غادي نسميتها ريغل دو باراليلوغرام، وانتم تفهموا كيفاش هاد القضيه ديال ريغل دو باراليلوغرام. ثم لا troisième règle في حالة la somme de deux vecteurs opposés. qu'est-ce que c'est أولا qu'est-ce que c'est غادي نهضروا على qu'est-ce que c'est deux vecteurs opposés، وعاد après l'addition أو la somme de deux vecteurs opposés. donc أول قاعدة نتكلم عليها في la somme de deux vecteurs متعلقة بلا somme de deux vecteurs طبعا بحال اللي قلت قبيلات، la règle 1. donc la relation de Charles. طبعا هنا التسمية ديال هاد la règle بالاسم العالم طبعا رولاسيون دو شارل. كيفاش لقى هاد لا رولاسيون، هاد لا ديمونستراسيون دو سيت رولاسيون ما نحتاجيش انا نديرو هنايا، غادي ناخدوها با كونفونسيون. هاد لا رولاسيون فقط نفهموا ليكريتور ونحترموا ليكريتور ديال لا رولاسيون. الله يسهل عليكم. تري بيان. طبعا لا رولاسيون دو شارل كتطبق فقط في 3 النقط، الى 3 بوين هما اللي كيشكلوا ليا لا رولاسيون دو شارل. طبعا لا رولاسيون دو شارل كتطبق بحال اللي كتشوفوا عندنا في هاد الكتابه هادي اللي هي كتعبر على لا رولاسيون دو شارل. وطبعا كفيغور ديال لا رولاسيون كتطبق في ان تريونغل، ممكن نترجموها في ان تريونغل تو سامبلومون. بيان. دونك هنايا لا رولاسيون دو شارل اللي خصنا نحترمو، او ليكريتور ديال لا رولاسيون دو شارل اللي نحترموها ان شاء الله بحول الله. لا بروميير دي شوز هو ان تكون عندنا لاديسيون، ميمكنناش نطبقوها في لا سوستراكسيون، وحتى كذلك في لا مولتيبليكاسيون. دونك كتطبق في لاديسيون. هذه لا بروميير دي شوز à prendre en considération في la relation de Charles. Bien, la deuxième chose يكونوا هادوك لي دو تيرم اللي بغينا نسميو الحد الاول والحد الثاني على اساس هادي سيت اون اوبيراسيون داديسيون. اذا هذا كنسميو بروميير تيرم دوزيام تيرم. دونك هادوك لي دو فيكتور يكون عندهم ان بوين كومان، ولكن لو ديبلاسمون ديال هاد البوين كومان ما يكونش في اي بلاصه. نحترموا هاد لو ديبلاسمون ديال لو بوين كومان. بالنسبه لنا هنا في سيت رولاسيون اللي اختاريت على اساس لي 3 بوين ا بي سي، واختاريت انا لو فيكتور ا بي ولو فيكتور بي سي في لاديسيون بجوجهم كيعطيوني دونك لا سوم ديال ا بي بلس بي سي تيغال ا سي. كيفاش حصلت على ا سي؟ سهله. دونك هاد لو بوين هذا كومان اولا كوم ريسبي ديال ليكريتور ديال لا رولاسيون دو شارل بحال اللي قلت تكون عندنا لاديسيون اول حاجه بحال اللي قلت، وهذاك بي او لو بوين كومان اللي بالنسبه لي هنايا بي يكون ما بيناتو الرمز ديال لاديسيون. واضح؟ دونك ميم كاكزومبل علاش هذا كنأكد على هذا المبدا هذا او الفكره ديال لا رولاسيون دو شارل، يعني نحترموا هاد ليكريتور لان ممكن نشوف كيف بحال هاد الكتابه هادي باغ اكزومبل بي سي بلس ا بي. ها هو قلت لنا استاذ لا رولاسيون كان خصنا نحترموا فيها لاديسيون، لو بوين كومان ها هما كاينين. هادي واش اكريتور اللي عندها علاقه مع لا رولاسيون دو شارل. غنقول لكم لا. علاش؟ حيت انا كاين لا جوج يدير ليا بحال هكا، مثلا غادي يسوبريمي بي وغادي يقول لي كتساوي سي ا. نو، ما كتساوي سي ا، لان هنا لو ديبلاسمون ديال لو بوين كومان ما حققش ليا الكتابه ديال لا رولاسيون دو شارل. دونك خص هذاك بي هو بالنسبه لنا هنا هو لو بوين كومان، خص يكون هنا بيناتو الزائد بحال اللي عندي هنا في ليكريتور. هذاك لو بوين كومان يكون هنا في هذا الشكل هذا في هذا لو ديبلاسمون، وتكون الزائد الوسط. ما يكونش بي بعيد، مثلا بي اللي هو بوين كومان ما يكونش بعيد على الزائد بحال هنا كنشوف بان بي هنا وبي هنايا. سي بون، هذا شرط اساسي. الكتابه الثانيه دونك هذه ماشي رولاسيون دو شارل. الكتابه الثانيه مثلا تكون عندي بي سي باغ اكزومبل كوم سا، وتكون عندي باغ اكزومبل نقولوا بي ا.
حتى هادي ماشي غولاسيون دو شارل. تجي تقول لي مثلا سي ا ولا ا سي باغ اكزومبل، حتى هادي ماشي غولاسيون دو شارل. علاش؟ لو ديبلاسمون هنايا ديال بي ماشي ما كيحققش ليا الشرط ديال ليكريتور ديال نوت غولاسيون دو شارل. دونك il faut faire attention à ces deux remarques. الله يرضي عليكم بالنسبه باش تحقق لنا لا غولاسيون دو شارل ونطبقوها بشكل جيد. لاحظوا معايا لا غولاسيون نعاودها لاخر مره. دونك اول حاجه تكون عندنا لاديسيون، لوبيراسيون داديسيون، ويكون عندنا ان بوين كومان. لو ديبلاسمون المكان ديال تواجد هذاك لو بوين كومان يكون بينات الزائد. دونك هذه هي الفكره ديال لا غولاسيون دو شارل. واضح؟ دونك كنتمنى تكون الفكره وصلت بالنسبه لليكريتور ديال الشكل ديال العلاقه او لا غولاسيون دو شارل. الله يديركم تحترموها. دونك لا دوزيام ريغل اللي سميتها ريغل دو باراليلوغرام. دونك سولون سيت ريغل هاد لا ريغل كتطبق في نوتر باراليلوغرام. باغ اكزومبل ايسي خساريت التسميه ديال ا بي سي دي. دونك لا بروبريتي كتقول سي ا بي سي دي ايت ان باراليلوغرام. دونك اذا هنا الشرط خص ضروري يكون عندنا ان باراليلوغرام باش عاد نهضروا على هاد لا سوم ديال لي دو فيكتور. Donc si ABCD, بحال اللي قلت اختاريت التسميه ديال ABCD selon la figure. Si ABCD est un parallélogramme, alors لاحظوا معايا le segment او le vecteur AB عفوا le vecteur AB plus le vecteur AD كيعطينا le vecteur AC. دونك الشرط ديال هاد الخاصيه هادي ان لاحظتوا بان في لا ريلاسيون ديالنا في لا سوم ان لي 3 فيكتور سواء عندنا في لا بارتي لا بروميير بارتي اللي هي قبل تساوي في لوبيراسيون داديسيون، وسواء في لو ريزولطات اللي هو لو فيكتور اسي. لي 3 فيكتور عندهم لو ميم اوريجين، يعني كيتشاركوا في الميم اوريجين اللي هو بالنسبه لنا هنا هو هذه النقطه الاولى في هذه لا ريلاسيون هذه. النقطه الثانيه او الملاحظه الثانيه، هذاك اسي اللي بالخضر لاحظتوا عليه راه هو كيشكل ليا قطر في نوتر باراليلوغرام. دونك هذه هي الخاصيه ديالنا او العلاقه ديالنا نحترموها. الله يعطيكم يعني لي ريزولطا ديال هذه. طبعا هنايا ممكن نبرهنوا على هذه الخاصيه بشكل سريع. طبعا علاش كيفاش حصلنا على هاد لو ريزولطا او هاد لا ريلاسيون هذه اللي متعلقه بالباراليلوغرام. اذا ممكن نبينها، يعني الا بغيت نمشي بشويه لينا واخا نهضروا عليها هنايا دغيا سريع. دونك كيفاش ان ا بي او كيفاش حصلنا على ا سي. لاحظوا معايا ا بي زائد ا دي. لا لاحظتوا ا بي لا طبقنا لا ريغل ديال قبيلات ديال ليغاليتي دو فيكتور. اذا غنعاود نحاول نعوض ا بي بالفيكتور اللي كتساوي معاها. دونك لاحظتوا بان ا بي تتساوي دي سي على حسب الفكره ديال ليغاليتي قبيلات. اذا غادي نعوض ا بي بالدي سي بلس ا دي. ودونك هنايا غادي نستعمل لا ريلاسيون دو شارل. لاحظتوا هنا ما يمكنليش نطبقها نيشان بحال الفكره اللي قلت قبيلات، ما نوقعوش في نفس الخطا، ولكن ممكن نطبقها من بعد. يعني هنا غادي ندير لو شونجمون دو لوردر. هنايا الاساس نجيب ا دي عاد دي سي ابري. دونك دابا عاد تحققت ليا لا ريلاسيون دو شارل. هنا ما يمكنناش تطبق، ما تقولش ليها تساوي سي ا. دونك تفاهمنا على هذا الخطا او شيء اشرنا ليه قبيلات كنعاود الهضره ديالي. اذا ا دي بلس دي سي هي ريلاسيون دو شارل، مشات دي غتبقى ليا في الاخر ا سي. اذا دابا عرفنا من جاتنا ا سي انطلاقا دونك سونو هاد الفكره ديال لا ديمونستراسيون اللي درت دابا. دونك منين جاتنا ا سي اللي كتشوفوا عندنا في لا بروبريتي ديال لا ريغل دو باراليلوغرام. دونك هادي نعتبروها دابا خاصيه با كونفونسيون، نعتبروها خاصيه الشرط ديالها يكون عندنا ان باراليلوغرام. اذا هذه ممكن نعتبرها كذلك خاصيه مباشره كفكره. الا اعتبرتها خاصيه مباشره يعني الا كان عندي ا بي سي ان باراليلوغرام الوغ ا بي ا بلس ا دي تيغال ا سي. ممكن نعكسها يعني بروبريتي ريسيبروك. اذا غادي نقول باغ اكزومبل نقولها شوفوا وين هاد الخاصيه العكسيه. سي دون ان كادريلاتير كان عندنا ا بي بلس ا دي تيغال ا سي، alors le parallélogramme او عفوا لو كوادريلاتير بي سي دي est un parallélogramme tout simplement. دونك كنتمنى تكون الفكره وصلت، واخا درت شويه سريع ولكن كنتمنى تكون واضحه، يكون واضح الكلام ديالي والفكره واضحه بالنسبه لهاد لا ريغل دو باراليلوغرام اللي هي تيسون ريغل برينسيبال بحال لا ريلاسيون دو شارل او لا بروبريتي ديغاليتي دي دو فيكتور. دونك اخر ريغل اللي متعلقه بلا سوم دو فيكتور بحال اللي كتشوفوا قدامكم لي فيكتور اوبوزي. دونك دو فيكتور اوبوزي بحال الفكره ديال دو نومبر اوبوزي. دونك لان بوزيتيف اي لوتر نيجاتيف وهكذا. حتى هنا ممكن نعبر عليها في هاد الفكره ديال دو فيكتور اوبوزي. دونك كمثال هنا اختاريت لو فيكتور ا بي. دونك لوبوزي ديال لو فيكتور ا بي هو لو فيكتور بي ا، ولا العكس لوبوزي ديال بي ا هو ا بي.
دونك ممكن نكتب، ما درتهاش انا قدامكم هنايا في ليكرون، ولكن ممكن تشوفوا هذه الكتابه هذه مثلا لوبوزي ديال ا بي هو ناقص ا بي كفكره ديال العدد موجب عدد سالب. لا اعتبرنا ا بي بوزيتيف يعني هذا فيكتور بوزيتيف، دونك لوبوزي ديالو هو لو فيكتور نيجاتيف تاع هذه الكتابه. والكتابه اللي دابا عندكم اللي كانت اللي عندنا مكتوبه عندكم في ليكرون اللي كانت هي بي ا لا ميم شوز. اذا لا بي ا ولا ناقص ا بي هما دو كيعبروا على لوبوزي ديال ا بي. تري تري بيان. بالنسبه لهنا اون نوتاسيون لا سولون لا نوتاسيون ما تخلعكمش لا نوتاسيون ايسي. دونك لا بغينا نعبروا على لوبوزي في حاله ليغاليتي وفي حالة لا سوم. دونك حنا اللي كتهمنا هي لا سوم. دونك لا سوم ديال دو فيكتور اوبوزي توجور ايت ايغال ا زيرو. دونك باش نزيدو نربطو هاد لوبوزي ديال او لي فيكتور اوبوزي المعنى ديالهم باش توضح الصوره شي شويه على هاد لي دو فيكتور اوبوزي اش كنعنيو بهم بالضبط. هادو سو سون دو فيكتور اللي كيكون عندهم دو زيليمون، يعني كيتشاركو في لي دو زيليمون سولمون. حنا كنا تكلمنا في البدايه ديال هاد الفيديو على ليغاليتي دو فيكتور، قلنا خص يكون عندهم 3 ديال العناصر مشتركه. دونك ميم ديريكسيون ميم سونس ميم نورم. هنايا في حاله دو فيكتور ما عندهمش ميم سونس، عندهم ميم ديريكسيون عندهم ميم نورم ولكن ما عندهمش ميم سونس، في هذه الحاله كيتسموا دونك انا كنهضر دابا دون مانيير جينيرال ماشي على بديت ا بي ولا بي ا. دونك بصفه عامه دو فيكتور عندهم ميم ديريكسيون و ميم نورم ولكن ليس لهم ميم سونس، في هذه الحاله كيتعتبروا دو فيكتور اوبوزي. لاديسيون لا سوم ديال هاد لي دو فيكتور اوبوزي توجور ايغال زيرو كفكره ديال جمع عددين متقابلين او مجموع عددين متقابلين يساوي صفر. حتى هنايا طبقات هاد القاعده على دو فيكتور اوبوزي في حاله لا سوم ديالهم. سي بون، كنتمنى تكون الفكره وضحات ديال لي فيكتور اوبوزي. دونك اخر حاجه هي لا ترانسلاسيون بحال اللي قلنا. هنايا العباره ديال المتعلقه بالفقره ديال لا ترانسلاسيون عباره مشهوره، دونك بشويه لينا نحاولوا نضبطوها. دونك سي اون كيسيون ديال فوكابولير فقط لا غير، ما تخلوش من هذا المصطلح ديال ترانسلاسيون، و اون ميم طون عنده علاقه مع الخاصيات ديال لي شنا قبيلات ديال الفيكتور. سورتو هانتوما تلاحظوا بان اهم خاصيه اللي عندها علاقه مع لا ترانسلاسيون هي ليغاليتي دو فيكتور، و اون بليس لو ريزولتا ديال ليغاليتي اللي كيعطينا ان باراليلوغرام. دونك اختاريت هنا في العباره لي بوين ان بريم، اختاريت ان بريم نعبر على ان بريم هي ليماج او اعتبرتها هي ليماج دو بوين ام بار لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم ا في بي. هاد العباره اللي استرت عليها. دونك هذه هي العباره اللي متعلقه بالباراغراف ديالنا ديال الترانسلاسيون. دائما نبداو نشوفوها اللي كانوا كيتكلموا في اكزرسيس على الترانسلاسيون ديما تشوفوا بحال هاد العباره هذه. دونك كنقلبوا على ليماج دان بوين هذه الاولى و بار اون ترانسلاسيون. اون ترانسلاسيون ديالاش دو ا فيغ بي، وهاد دو ا فيغ بي راه كتعني لو فيكتور ا بي. لو كان مثلا قالوا لنا لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم بي فيغ ا اذا غادي نسميوها فيكتور بي ا. اذا دابا هاد لا بروميير فراز او الجزء الاول هذا ديال لا فراز كاين ممكن نسميو او نشوفوا في شي ان اكزرسيس كوم سا، يعني مكتوبه لا فراز كوم سا كي ترانسفورم ا فيغ بي، ولا باختصار لا ترانسلاسيون دو فيكتور ا بي. واضح؟ دونك سواء هاد العباره الاولى راه درت لها هي على اساس يعني ممكن نشوفوا هاد الكتابه وممكن نشوفوا الكتابه الثانيه بجوجهم كتابتين مترادفتين كيعنيو لا ميم شوز، هو لو فيكتور ا بي بالنسبه لنا حنايا. اذا كومون اون فا كونستروير لو بوين امبريم ليماج دو ام؟ تو سامبلومون نعتمدوا على العناصر الثلاثه ديال ليغاليتي دو فيكتور، ميم ديريكسيون ميم سونس ميم لونغور. و عاوتاني نزيد نوضح يعني غادي نحصلوا ملي كنقولنا لو ريزولتا ديال ليغاليتي دو فيكتور كنحصلوا على ان باراليلوغرام. تو سامبلومون اون فا تراسي ان باراليلوغرام وغادي نحصلوا على ان بريم في الاخر. دونك هانتوما كتشوفوا في الشكل ديالكم ان بريم ليماج دو ام متفقين معايا par la translation qui transforme A vers B ou par la translation de vecteur AB. Donc le résultat ديال هاد العباره ديال la translation كلها tout simplement كنحصلوا على un parallélogramme وكنحصلوا على deux vecteurs égaux. Donc هذه هي الفكره ديال la translation. Bien, merci pour votre attention. كنتمنى الا كان شي سؤال ولا شي حاجه تصيفطوا لي ان كومونتير. Merci.